هبة ربانية تحيي خلايا الدماغ وتمد الجسم بالطاقة وتخلصك فورا من الملل والاكتئاب، فلا تحرم نفسك منها. سلام الله عليكم مشاهدينا الكرام. لابد وأنكم تلاحظون الأمراض الغريبة التي أصبحت تصيب صغار السن بشكل خاص، مثل الكسل والملل وعدم التركيز والاكتئاب وعدم الرغبة في الحياة. فكم من طالب يذهب إلى الامتحان وهو لا يذكر أي من المعلومات التي سهر طوال الليل لدراستها، وكم من شخص فقد الشغف في القيام بشيء لطالما كان يهرول للقيام به، وكم من شخص توقف فجأة عن تعلم شيء أو مهارة جديدة رغم أنه كان مواظبا على هذا الأمر. الكثير من الأشياء التي نعيشها جميعا دون استثناء، لذا قررنا أن نعطيكم الأسباب وكذلك العلاج لهذه الحالات وغيرها في هذا الفيديو. ابقوا معنا. ولكن قبل أن نبدأ لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، فهذا يدعمنا كثيرا. من أكثر الأشياء التي تؤثر في الإنسان هي الهرمونات، فقد تجعلك سعيدا أو حزينا أو كسولا أو نشيطا وغيرها من المشاعر. فبمجرد إفراز الهرمون تتغير حالتك المزاجية في لحظة. حديثنا اليوم سيكون عن الدوبامين. والدوبامين في حقيقة الأمر ليس هرمونا كما يعتقد الكثير من الناس، لكنه ناقل عصبي، بل هو من أهم النواقل العصبية التي تفرز في الدماغ. يتم إفرازه بواسطة مادة تسمى المادة السوداء. إذا حدث أي خلل في إفراز الدوبامين سيكون أول ما تشعر به هو الملل وعدم الرغبة في القيام بأي شيء. فالدوبامين يعمل كحافز قوي لك حتى على أقل الأشياء. فمثلا إذا كنت تشعر بالجوع وهناك طعام شهي أمامك على الطاولة، إذا استطعت الوقوف والاتجاه نحو الطاولة لتناول الطعام فهذا بفضل الدوبامين. لكم أن تتخيلوا أهمية هذا الناقل العصبي مشاهدين، فإذا كان هناك نقص به فمن المؤكد أنك لن تكون قادرا على التقاط حتى كوب الماء القريب منك، ورغم شعورك الكبير بالعطش في يوم شديد الحر. وبهذا نفهم أن الدوبامين هو عبارة عن حافز كبير لك للقيام بشيء خلفه إنجاز. هو لا يساعدك على الشعور بالسعادة كما يعتقد الكثيرون، لكنه يحفزك للقيام بشيء يجعلك تشعر بالسعادة والإنجاز. هذا هو الصحيح. فعندما تشعر بالجوع ثم تأكل ستكون النتيجة الشبع، وهذا الشبع هو الإنجاز. قس على ذلك باقي الأشياء. وبما أننا نتحدث عن التحفيز فدعونا نخبركم عن واحدة من أكبر الهرمونات التي تحفز إنتاج الدوبامين، ألا وهو الكوكايين. نعم أصدقائي، هذه حقيقة. لذلك تجد المدمنين يشعرون بالإنجاز والرغبة في القيام بأشياء لم يعتادوا على القيام بها من قبل. وقبل أن تستنكروا الأمر وتعتقدوا أننا نحث الناس على الإدمان، دعونا نكمل ونوضح الأمر. نحن نعلم جيدا بأن الله عز وجل خلق كل شيء بمقدار، والخلل يحدث إن زاد هذا الشيء أو قل، وكذلك الهرمونات والنواقل والمواد. فالدوبامين مثله مثل بقية المواد له مستودع، ومستودعه هو المادة السوداء كما أشرنا من قبل، حيث يأخذ الدماغ منها القدر الكافي لطاقة الجسم. فإذا ظل يأخذ منها بشكل دائم وغير طبيعي سينتهي الدوبامين بكل أسف. بالإضافة إلى أن المادة السوداء نفسها قد تضمر أيضا، مما يتسبب في مشاكل عديدة للإنسان، وعلى رأسها الاكتئاب. فمن يعاني من الاكتئاب يكون عنده نقص حاد في الدوبامين. ولكن نقص الدوبامين لا يسبب الاكتئاب فقط، بل له علاقة وطيدة بمرض الشلل الرعاش. فأول ما يشعر به المريض هو عدم القدرة على الحركة بشكل جيد وآلام شديدة في جميع عضلات جسمه. هذا لأن الدوبامين يتم توزيعه على كامل الجسم عندما يتوافر في الدماغ بشكل معتدل، فهو له دور كبير في الحركة. وبعد البحث وجد أنه له علاقة قوية بالذاكرة والقدرة على التعلم أيضا. الآن دعونا نتحدث عن مصادر الدوبامين. المصدر الرئيسي للدوبامين هو حمض أميني يسمى التيروسين، هو الذي يتم إنتاجه في الجسم عند تناول البروتينات بجميع أنواعها النباتية والحيوانية. وهناك بعض الفيتامينات
التي تعزز من إنتاج الدوبامين بشكل كبير، وهو فيتامين د وفيتامين B5 وB6. الجميع يعلم بأن أكبر محفز لفيتامين د في السادنة هي أشعة الشمس، لذلك تجدنا نشعر بسعادة عارمة عندما نتواجد في مكان مشمس في الصباح، وخاصة في فصل الشتاء. ومن أهم الأشياء التي لها دور كبير في إفراز الدوبامين هي العزلة. نحن نعلم جيدا أن هذا الأمر أصبح صعبا للغاية في هذه الأيام بسبب وسائل التواصل الاجتماعي أو التعلق بهذه الأجهزة الذكية بشكل عام، سواء كان للتواصل الاجتماعي أو الألعاب أو غيرها من الأمور المتعلقة بها. هذا نوع من أنواع الإدمان أيضا، والذي يحدث خللا كبيرا في إفراز الدوبامين، لذلك ننصحك بالانعزال ولو ليوم واحد في الأسبوع. هذا لا يقل عن أهمية الفيتامينات التي ذكرناها سابقا، فصفاء الذهن من أقوى علاجات الاكتئاب. لا نقصد هنا العزلة عن العالم كله، ولكن عن كل ما يزيد من حدة عمل الجهاز العصبي ومصادر التوتر، حتى بذلك تعطي فرصة لدماغك للعمل بكفاءة والسماح للدوبامين بممارسة مهامه بشكل طبيعي وجيد. وفي النهاية سنتحدث عن أكبر عدو للدوبامين، بل هي أكبر عدو للإنسان بشكل عام، ألا وهي السمنة. الكثير من الأشخاص الذين يعانون من زيادة في الوزن تجدهم مصابون بالاكتئاب أيضا، وكما ذكرنا أن هذه علامة عن علامات نقص الدوبامين. إلى جانب السكريات والكافيين والنيكوتين هم أيضا من أكثر الأشياء التي تؤذي الدوبامين. ومن الجدير بالذكر أننا نتحدث عن الإفراط في تناول هذه الأشياء وليس تناولها بشكل عام، فالوسطية جميلة في كل شيء، حتى البروتينات المفيدة يفضل تناولها مشوية وأيضا بكميات معتدلة، وذلك حتى لا يتحول الأمر إلى إدمان. فالشخص المدمن على أي شيء في الحياة قد يصل إلى مراحل صعبة للغاية، لدرجة تجعله غير قادر على القيام بأبسط الأشياء في حياته. قد يهمل نظافته الشخصية لأنه ليس لديه رغبة في الاستحمام أو الظهور بشكل نظيف وجميل. وفي النهاية ننصحكم بالاستيقاظ مبكرا حتى تستمتعون بأشعة الشمس النافعة، ووضع برنامجا غذائيا معتدلا يحتوي على البروتينات والخضروات التي تحتوي بدورها على الفيتامينات، وكذلك شرب الكثير من الماء وتناول كوبا أو كوبين من القهوة أو الشاي في اليوم فقط. وأخيرا التقليل قدر المستطاع من السكريات لكي تنعموا بحياة هادئة وجميلة ودوبامين موجود بشكل دائم. إلى اللقاء.